السلام عليكم الخوت. بالنسبه لواحد القضيه ما كناش شرحناها في الفيديو اللي دازت. كنت قلت لكم بلي غادي نديرو جوج ديال الاد سيتس، وحده غادي نديرو فيها ما بين 18 حتى ل 40 ولا 45، وحده من 45 للفوق. اوكي ما قلناش كيفاش غادي نديرو هاد القضيه هادي. دونك بور سو فير فاش كنلونسي الكامبين ديالي كنجي كنكليكي على الكامبين، موراها كنجي لهنايا للفوق. فاش كنكليكي على هاد الكامبين هنايا كيعطيني الاد سيتس اللي فيها وكيعطيني الادز اللي فيها. اوكي كنجي لهنايا كنكليكي باش ندخل نشوف الاد سيتس اللي كاينين. دونك حنا قلنا بلي التارجيتين تيكون في الاد سيتس. شنو اللي خصني نبدل شي حوايج في الاد سيت. كنجي لهنايا غادي ندير دوبليكيت بحال بغيتو تقولوا كوبي كولي لهاد الاد سيت هادي. داكوغ هنايا شحال ديال لي كوبي بغيتي، دونك بغينا وحده باسكو غادي نخدمو غير جوج ديال الاد سيتس، وحده راها كاينه ديجا وخصنا وحده جديده. اوكي كنكليكي على دوبليكيت. فوالا هو دابا عطاني الكوبي ديال ديك الاد سيت ديالي. دونك الاد سيت الاولى اللي كنا قدينا كانت فيها ما بين 18 و 40 عام. دابا غادي نديرو من 41. ندير من 41 باغ اكزومبل حتى ل 58. جينيرالمون اللي كبار فاش هادوك لي بلوزاجي تيكون عندهم تيكونوا لي ريزولطا ضعاف فيهم، يعني جينيرال باغ اكسبيريونس. يعني فاش دير 65 عام 64 عام وهذا تيكونوا لي ريزولطا شي شويه طايحين. دونك اللي كنصحكم به هو تخدموا ماكسيموم على 58 عام. اوكي كلشي عندي بحال في الاد سيت في الادز. الحاجه الوحيده اللي مبدله هي لاج، كيف كنموديفي لاج وكنجي كندير بابليش. دونك هذه هي الطريقه باش الا كانوا عندي بزاف ديال الاد سيتس كيفاش نموديفيو. وبيان سور فاش كندير دوبليكيت لشي اد سيت راه كدوبليكا معاه حتى الادز. اوكي يعني كانت عندنا اد سيت وحده مع ادز وحده، درنا دوبليكيت للاد سيت كدار دوبليكيت حتى الادز. دونك الا رجعت باغ اكزومبل الادز ماناجر نكليكي على الكامبين ديالي ونمشي نشوف الادز شحال عندي من ادز، غادي نلقى جوج. فوالا ها هما جوج. دونك وحده عندي ديال هادي نورمالمون غير ما بدلناش السميه، هادي نورمالمون ديال ما بين 41 و 58 عام، وهادي ما بين 18 و 40 عام. اوكي دونك هادشي هذا هو اللي كاين بالنسبه للليدز في الحاله ديال الجنرال ستور. دونك دابا ندوزو للنيتش ستور. بالنسبه للنيتش انت خدام في واحد لانيش بريسيز. اوكي وبغينا نديرو الاد لهاد الستور هذا باش نبيعو لي برودوي اللي عندنا. اوكي دونك في هاد الحاله هادي كنقدروا نخدموا بجوج ديال لي زوبجيكتيف. كنقدروا نخدموا بالترافيك كيف ما نقدروا نخدموا بالكونفرجن، ولكن هنايا شي شويه كتختلف القضيه. علاش؟ باسكو الا كان عندك باغ اكزومبل نعطي واحد ليكزومبل، نتايا عندك في الستور ديالك لو تيب دو برودوي اللي كتبيع، يعني الكاستمر فاش غادي يجي غادي يختار ان سول برودوي باغ اكزومبل، يعني ما عندكش لي برودوي كيتماشاو مع بعضياتهم. جو سي با نعطيكم ليكزومبل مثلا ديال الكاميرا دي فير، غادي نقدر نبيع الكاميرا دي فير وعندي واحد البرودوي واحد اخر ديال كارت ميموار. اوكي يعني الكاستمر يقدر يشري الكاميرا دي فير ويقدر يزيد معاها حتى لا كارت ميموار. اوكي باغ كونطخ يقدر يكون عندي واحد النوع ديال ستور اللي باغ اكزومبل
الكليون غادي يجي غير باش ياخد ان سول برودوي. نعطيكم ان اكزومبل. دونك سوبوزون باغ اكزومبل انا كنبيع جو سي با عندي واحد النيتش ديال لي تيليفزيون، داكور، كنبيع غير لي تيليفزيون بوحديتهم، داكور. دونك غادي تدخل للستور ديالي غادي تلقى باغ اكزومبل يعني غير ان اكزومبل تي في باغ اكزومبل 32 بوس 40 بوس 50 بو امبورط. اوكي، هنايا الكاستمر فاش غادي يدخل ما عندوش شي حاجه اخرى من غير لا تيليفزيون، دونك غادي يدخل باش غادي يشري واحد لا تيليفزيون غادي يخرج بحالو. شنو هي لا بروبابيليتي باش غادي يشري واحد تيليفزيون 40 بوس ويشري معاه وحده 32 بوس؟ داكور. دونك في هذه الحاله هذه الكاستمر راه داخل باش يشري لا تيليفزيون بوحديتها وغادي يخرج، ما عنده ما يزيد يشري اخر. باغ كونطخ الا درت واحد ستور اللي باغ اكزومبل غادي يكون فيه تيليفزيون، غادي تلقى فيه دي كابل اش دي ام اي باغ اكزومبل 2 متر 5 متر 10 متر، غادي تلقى دي ريسيبتور، غادي تلقى جو سي با ابونمون ديال اي بي تي في، شي حوايج بحال هادو. دونك في هاد الحاله هادي الطريقه اللي كنصحكم بها في الستور هي هادي. غادي نديرو واحد نمشيو للستور ديالنا باش نزيد نشرح لكم هادشي هذا اكثر. فوالا دونك في باغ اكزومبل دخلنا للستور ديالنا هنايا اي شوبي ستور. باغ اكزومبل هنايا فاش غادي نجي نشري لابليكاسيون اللي دخلنا غادي نجي ندير اجوتي او بانيي. فوالا في هاد الحاله هادي كيعطيني ديريكتومون هاد لو فورمولير. دونك في ليكزومبل اللي عطينا ديال لا تيليفزيون كنبيع غير لا تيليفزيون بوحديتها، هذا في صالحي. اوكي، هذا في صالحي باسكو انا عارف بلي الكاستمر راه جاي غير باش يشري ان سول برودوي، يعني غادي يشري غير برودوي واحد وغادي يخرج بحالو. اوكي، باغ كونطخ الا كان عندي ستور الثاني دونك راه بجوج بهم نيتش ستور، ولكن الطريقه ديال البيع مختلفه. تما كنعتمد على سكون ابل الاب سيلز، يعني الكاستمر من الصالح ديالي انه تنبيع كيف ما كنقولوا هذوك لي زاكسيسوار باش كنطلع من لو شيفر دافير. يعني غادي نبيع لك التلفزيون مي لصالحي انني نزيد نبيع لك حتى لو ريسيبتور، ونبيع لك باغ اكزومبل كابل اش دي ام اي، ونبيع لك ابونمون اي بي تي في بو امبورط. داكور. دونك الا درت هاد الطريقه هادي ديال لاشا في هاد النوع الثاني ديال النيتش ستور غادي نضيع على راسي واحد الشيفر دافير كبير، باسكو بنادم غادي يجي غادي كوموندي غير ان سول برودوي ومورا غادي يخرج بحالو. داكور. دونك في النيتش ستور الا كنتي خدام بالطريقه الاولى كيف ما عطيتك ليكزومبل ديال التلفزيون، خدم بهاد لا ميثود هادي. اوكي، خدم بهاد لا ميثود هادي ديال هاد لابليكاسيون ديال ايزي اوردر. دونك يسوفي باش كتكليكي على هاد البوطون هذا كيخرج لك هاد الفورمولير هذا. داكور. سينو الا كانت عندك النوع الثاني ديال النيتش ستور، هاد الطريقه باش غادي نخدمو، ما غاديش نخدمو بهاد الطريقه هادي ديال ايزي اوردر باسكو كيف ما قلنا غادي تضيع لنا الشيفر دافير بزاف. دونك غادي ندخلو لشوبيفاي ونديرو واحد الموديفيكاسيون باش نشوفو كيفاش غادي نخدمو ديك الساعه. دونك هاد المساله هادي ما المحور ديال الكرياسيون ديال السيت ويب كان فيه يومين تقريبا وكان شارجي بزاف. دونك ما بغيتش نزيد ندوخكم بهاد القضيه هادي، دونك فضلت انني حتى لهاد المرحله هادي عاد نشرحها لكم صافي تكونوا ديجا هضمتوا بعدا المعلومات، خديتوا دي ديسيزيون، ديفلوبيتوا شويه داك لو فوكابولير. اوكي، عاد ندوزو الحوايج بحال هادو دي ديتاي بحال هادو. دونك في هاد الحاله هادي الا كان عندك النوع الثاني ديال النيتش ستور، ما عندنا ما نديرو بايزي اوردر، غادي نجيو غادي نسوبريميوها. اوكي، وغادي ندخلو نتيليشارجيو نانستاليو واحد لابليكاسيون اللي كتعاوننا مزيان في الاب سيل والكروس سيل. فوالا بولد اب سيل. فوالا دونك اون فوا تانستالي لابليكاسيون بيان سور تبقى سويفون داكشي مكاينش حاجه كومبليكي، كتوصل لهاد الداشبورد هادي، كتدخل في الداشبورد ديال هاد بولد برودكت اب سيل.
دونك هادي شنو البرانسيپ ديال هاد لابليكاسيون هادي؟ كيف ما قلت لك نتايا عطينا ليكزامبل ديال الستور ديال لي تيليفزيون. نتايا باغ اكزومبل غادي يجي يشري من عندي واحد الكاستمر واحد لا تيليفزيون، داكور. تيليفزيون شنو يقدر يتماشى معاه؟ غادي تقدر تتماشى معاه باغ اكزومبل ريسيبتور، اوكي. غادي يقدر يتماشى مع جو سي با كابل اش دي ام اي، يقدر يتماشى مع حوايج بحال هادو على حساب البرودوي اللي كتبيع نتايا. دونك اون فوا كيجي داك الكاستمر باغ اكزومبل غادي يجي يدير لا تيليفزيون ا تو كارد، غادي تخرج ليه واحد البوب اب كتبين ليه هاد لونسومبل دو برودوي اللي كيتماشاو مع البرودوي اللي شراه هو، داكور. دونك هذا هو البرانسيپ ديالها. يعني في الحاله ديال الكاميرا دي فير، اون فوا غادي يدخل يدير الاد تو كارد ديال الكاميرا دي فير، غادي تخرج ليه واحد البوب اب كتوري ليه الا بغى يزيد الكارت ميموار حتى هي يشريها، اوكي. دونك كنشجعو باش يشري من عندي كثر باش بيان سور نطلع له شيفر دافير، اوكي. دونك هنايا هاد الفايل هذا كتدخل فيه السميه اللي بغيتي تعطيه لهاد الابسيل. دونك كل اوبيراسيون ديال الابسيل ولا كل اوفر ديال الابسيل عندها سميه ديالها بوحديتها. هادي بيان سور كتشوفها غير نتايا، ما كيشوفهاش الكاستمر. دونك هنا نقدروا نديرو ابسيل 1. هنايا كتختار لو برودوي اللي بغيتي دير عليه الابسيل. باغ اكزومبل حنايا بغينا نديرو الابسيل على الكاميرا دي فير باش نعرضو الكارت ميموار. سو هنايا غادي نسيليكسيوني هاد لو برودوي، وعطاني واحد الحاجه حتى هي نسيليكسيونيها. واش اون فوا يكليكي على الاد تو كارد تخرج ليه هذيك البوب اب، ولا حتى يمشي يدوز للتشيك اوت بيج اللي كنت وريتكم كيعمر فيها لي زانفورماسيون عاد توريه هذيك الابسيل. دونك اللي كنصحكم بها هي البوب اب فاش يكليكي على الاد تو كارد، اوكي. هي واحد القضيه كنت نسيت ما شرحتهاش لكم. كاين كيف ما قلت لكم كاين الكروس سيل وكاين الاب سيل. شنو الفرق ما بيناتهم؟ هي انه الاب سيل باغ اكزومبل عندي نبقاو في ليكزومبل ديال ستور ديال لا تيليفزيون. باغ اكزومبل هو دار اد تو كارد التلفزيون 32 بوس باغ اكزومبل. شنو نقدر ندير باش نطلع له شيفر دافير؟ يعني يقدر فاش يكليكي هو على الاد تو كارد نقدر نعطيه لا بوسيبيليتي باش انه يرومبلاسي داك التلفزيون ديال 32 بوس يرومبلاسيه بتلفزيون ديال 40 بوس، باسكو التلفزيون ديال 40 بوس غالي، وبيان سور هاد لوبيراسيون هادي اللي دارها طلع لي من لو شيفر دافير ديالي انا، اوكي. دونك هذا كيتسمى الابسيل. باغي تشري بارفان ديال 250 ml، اون فوا تكليكي على الاد تو كارد غادي افيشي لك بارفان ديال جو سي با ديال 350 ولا 400 ml ولا شي حاجه بحال هكا، داكور. دونك بيان سور تيكون بلو شير باش انا نزيد نربح اكثر. دونك هذا كيتسمى الابسيل. بالنسبه للكروس سيل، الكروس سيل هي ليكزومبل اللي هو هذاك الشيء اللي هضرنا عليه باغ اكزومبل ديال تتكاردي نفس لو برودوي وكتزيد عليه شي حاجه دو بلوس، داكور. دونك في الحاله ديالنا دونك غادي نخليو كيف ما قلنا الكروس سيل، وهنايا غادي نختار البرودوي اللي بغيت ندير عليه هاد لوبيراسيون ديال الاب سيل ولا ديال الكروس سيل، اوكي. دونك حنا عندنا ان سول برودوي، مي فاش يكون عندك بلوزيور برودوي في الستور ديالك هنا كتلقى هنايا الا كانوا عندك بزاف ديال لي برودوي فريمون بزاف، و كتبقى كتختار لي كوليكسيون اللي بغيتي تافيشي على حساب هاد فاش كنسميوه هاد لو فيلتر اللي درتي هنايا تيخرج لك دي ريزولطا هنايا، اوكي. دونك اون فوا تلقى لو برودوي اللي بغيتي دير عليه هاد لوبيراسيون ديال الاب سيل ولا الكروس سيل، كتكليكي على اد. اون فوا كتكليكي على اد كيجي كيدخل هنايا، كتكليكي ابخي على continue with selected products بحال هكا، اوكي. وهنايا كندوزو لوفر. شنو لوفر اللي بغيتي دير؟ فوالا. دونك هذا لو تيتر اللي بغيتي دير. هذه كتبان هادو اللي جايين هنايا كيبانوا للكاستمر، يعني اون فوا كيدير الاد تو كارد كيخرج ليه واحد لو تيتر هنايا بحال هنايا. عطيك هاد ليكزومبل هذا. لا ديسكريبسيون عاوتاني لا ميم شوز، عاد كيبانوا تحت منهم لي برودوي اللي بغيتي دير ليهم الكروس سيل. دونك هنا باغ اكزومبل نقدر ندير
Ok, cette offre peut vous intéresser. Donc هنا نقدر ندير باغ اكزومبل غير لا ترادكسيون ديال هادشي اللي عاطيني هنايا، ديال هاد لا سوجيستيون هادي اللي عاطيني هنايا. نقدر نقول سي برودوي سي برودوي فونكسيون بارفيتمون انصومبل. وهنايا بو امبورط ديك الساعات نتوما كيبقى عندكم لو شوا. هنايا كنجي كنسيليكسيوني لي برودوي اللي بغيت نافيشي. اوكي دونك حنايا غير باش نوريكم لوبيراسيون كيفاش كتتم. دونك هنا باغ اكزومبل في لو كا ديالنا خدينا غير ان سول برودوي باسكو هنايا ان سول برودوي في ستور. اوكي مي الا كنت غادي نعرض باغ اكزومبل في الكروس سيل 3 ديال لي برودوي، يعني شريتي من عندي التلفزيون غادي نوري لك الكابل اتش دي ام اي، غادي نوري لك الريسيبتور، ونوري لك شي برودوي واحد اخر. سيبوزون باغ اكزومبل غادي نوريك 3. دونك هنايا الا كنتي بغيتي الكاستمر يشري باغ اكزومبل غير ان سول برودوي من هاد 3 هادو، غتخلي هادي اوف بحال هكا. الا كنتي بغيتي الكاستمر تخلي ليه لا بوسيبيليتي باش انه يشري من عندك الكابل اش دي ام اي، يشري من عندك لو ريسيبتور، ويزيد يشري من عندك هذاك البرودوي الثالث اللي حطيتيه، غادي دير تيرن اون لهادي. اوكي هنايا عاوتاني لا ميم شوز بالنسبه لا كونتيتي، يعني باغ اكزومبل الكابل اش دي ام اي تعطي لا بوسيبيليتي باش انه يشري 2 كابل اش دي ام اي. داكور دونك هادي غادي دير لها تيرن اون. كيف ما قلت لك على حسب البيزنس ديالك، على حسب الستور ديالك، الطريقه ديال الخدمه ديالك. دونك انا كنحاول نشرح لك لي برينسيپ وعلى حسب الطريقه ديالك، الطريقه ديال البيزنس ديالك والطريقه باش باغي تخدم ها شنو دير. اوكي هنايا باغ اكزومبل الا بغيتي هاد البوب اب هاد لوفر هادي ديال الكروس سيل تكون غير في واحد لا دات بيان بريسيز، باغ اكزومبل من لو 1 فيفري حتى لو 20 فيفري. مور هاد لا دات هادي صافي ما تبقاش تبان هاد لوفر هادي ديال الكروس سيل. وهادي الا بغيتي هاد البوب اب هادي تبان الا كانت لا فالور ديال لا كارت باغ اكزومبل جو سي با بين جو سي با $50 500 درهم ولا 700 درهم. دونك الا كانت لا كارت عنده ما بين 500 درهم و 700 درهم عاد وريه هاد البوب اب هادي ديال الكروس سيل. اوكي هنايا هاد الاوبشنز هادو اللي كاينين هنايا. دونك ديك ليماج ديال داك البرودوي اللي كديرو في الكروس سيل، الا كليكا عليه الكاستمر، الا كليكا عليه واش يديه لاباج ديال لو برودوي ولا ما تكون ليه حتى شي حاجه. دونك هنايا كنصحكم تخليوها اوف. اوكي باسكو الا مشى كليكا على التصويره ديال لو برودوي داتو البرودكت بيج ضيعتي الاوفر. داكور دونك هنايا الا كنتي مخلي شوبيفاي هي تماناجي لك الستوك، دونك فاش ما تيبقى لك ستوك من شي برودوي ما تيبانش، ميم سي تكون دايرو في لوفر ديالك ديال الكروس سيل. في هاد الحاله هادي ديالنا مخرجين شوبيفاي من هاد السوق هذا، وراه كندير سيف اوفر. فوالا دونك نمشيو دابا نشوفو الستور ديالنا كيفاش ولا. الوغ واحد لابوز كنت درتها باسكو درت واحد الموديفيكاسيون. علاش؟ لحقاش هذيك القضيه اللي درنا ما بغاتش تخدم، لحقاش ميمكنش يديروا الكروس سيل نفس لو برودوي. حنايا عندنا غير ان سول برودوي في الستور ديالنا. اوكي سو فاش تتكليكي على الاد تو كارد ميمكنش يخرج لك في الكروس سيل برودوي واحد اخر. كيف مشيت زدت واحد لو برودوي واحد اخر وعاود درت لا موديفيكاسيون. دونك في البرودوي اللي غادي ديرو في الكروس سيل يعني دير لو دوزيام برودوي. دونك نتوما الا عندكم ستور فيه بزاف ديال لو برودوي راه غادي تخدم لكم عادي. دونك غير باش نوريكم كيفاش تبان ديك البوب ابس، فاش كيجي الكاستمر لهنايا اون فوا كيكليكي على اجوتي او بانيي تيخرج ليه البوب اب بحال هكا. اوكي دونك هنايا يقدر يزيد اد تو كارد هنايا. ودونك هنايا فين كيبان هذاك الشيء اللي كتبنا، وهنايا كتبان التصويره ديال لو برودوي. وإلا كان عندك بليزيور برودوي راه كيجيو باغ اكزومبل درتي 3 راه كيبان واحد حدا واحد. وإلا درتي هذيك القضيه ديال لا كونتيتي ديال لو برودوي حتى هي كتبان هنايا لتحت. اوكي دونك هادشي هذا اللي كاين كونسيرنون هاد لابليكاسيون ديال الاب سيل والكروس سيل. نرجعوا دابا لفيسبوك ادز. اوكي دونك فيسبوك ادز هنايا الاوبجيكتيف كامبين غادي يختلف على حساب الطريقه ديال الخدمه ديالك. كيف ما قلت الا كنتي خدام ايزي اوردر اللي كنصحك به تدير ترافيك
اوكي دونك غادي نصيفطو ترافيك لو سيت ويب، يعني يا اما غادي تصيفط لي فيزيتور لو سيت ويب ديالك، او لا تصيفطهم لاباج ديال لو برودوي ديريكتومون. داكور، يعني تدير اللين ديال لاباج ديال لو برودوي ديريكتومون، كيمشيو ليها باش يكليكيو على الاد تو كارد، كيخرج لهم داك البوب اب ديال ايزي اوردر و تيعمروا الفورمولير. الا كنتي خدام بلابليكاسيون اللي درنا ديال الاب سيل والكروس سيل، خدم ديك الساعات بالكونفرجن كامبين. علاش ديك الساعات فيسبوك تيقدر يدير لنا التراكين ديال داك التحول من البرودكت بيج للثانك يو بيج. داكور، باغ كونطخ في الحاله ديال ايزي اوردر ما يمكنناش نديرو كونفرجن، لحقاش فيسبوك ما يقدرش يتراكي هذيك التحول ديال ديك لاباج، لحقاش تبان غير ديك البوب اب ديال ايزي اوردر، ما كيتبدل لا ليان لا حتى شي حاجه. اوكي دونك الترافيك الكونفرجن كامبين ديال ترافيك كامبين باش نصيفطو لي فيزيتور ديريكتومون البرودكت بيج ولا لاباج ديال لو سيت ويب ديالنا، عاديه كتتم بشكل عادي بحال كيف ما شرحنا في الليد جينيريشن. عادي كتبع لي زيتاب ديالك، كتوصل للاد كرييتيف، كدير لا فيديو بوبليسيتير ديالك ولا الايميج، كدير معاها كاع داكشي اللي كنا شرحنا، الاد كوبي، هذاك لا ديسكريبسيون اللي كتكون لتحت. اوكي، وموراها كدير لو لين ديال لو سيت ويب ديالك ولا لو لين ديال البرودكت بيج ديالك. دونك نشرحوا دابا الكونفرجن كامبين في الحاله الا عندك لابليكاسيون ديال الاب سيل والكروس سيل. دونك فاش ندير الكونفرجن كامبين، دونك غادي نجي لهنايا الكونفرجن فين بغينا تكون، غادي تكون في ان سيت ويب. اوكي دونك شنو هو ليفينمون اللي بغينا في هاد الكونفرجن هادي؟ حنا بغينا البيرتشيز. دونك ما غاديش نديرو هنايا الاد تو كارد، غادي نشوفو واش داخله اوتوماتيكمون البيرتشيز. فوالا ها هي. الا كان عندكم فاش ديروا بيرتشيس هنايا تيخرج لكم هاد لو بوطون هنايا في الاحمر، يعني راه مازال ما دار تراكين لحتى شي ايفينمون، حتى لشي ايفنت ديال البيرتشيس. سكيفي ديك الساعات غادي تدخل لو سيت ويب ديالك نتايا وغادي دير اد تو كارد وتشري شي برودوي، دوز شي كوموند، يعني غير بسميتك باش فيسبوك يتراكي هاد الايفنت هذا، باش الفيسبوك بيكسل ديالك يتراكي هاد الايفنت ديال البيرتشيس. صافي، هذه هي الحاجه المهمه اللي كنت باغي نشرحها هنايا. ابخي كتبع اي اد بغيتي تكريها كتبع نفس لا استراتيجي. داكور، دونك كتمشي لا ميم شوز، تريغل الاودينس، تريغل البادجيت، البليسمنت، موراها توصل الاد، تزيد لا فيديو بوبليسيتير ديالك، الاد كوبي، داكشي ديال لا ديسكريبسيون، وتلونسي الاد ديالك. اوكي، هذه هي المساله اللي كنت باغي نشرحها في الكونفرجن كامبين. داكور، دونك ريكاب. نيتش ستور، عندك جوج ديال لي ميثود ديال الخدمه. عندك يا اما الطريقه باش كتبيع الكاستمر، راك عارف غادي يدخل باش يشري ان سول برودوي وغادي يخرج بحالو، او لا عندك دي برودوي اللي كيتماشاو مع بعضياتهم. في الحاله الاولى غادي تخدم بايزي اوردر، الكاستمر اون فوا يكليكي على الاد تو كارت كيخرج ليه البوب اب، يعمر الفورمولير وغادي يخرج بحالو. داكور، كانوا عندك دي برودوي اللي كيتماشاو مع بعضياتهم، خدم الاب سيل، ولا الكروس سيل باش تطلع منو شيفر دافير ديالك مزيان. اوكي، غادي تريغل لي زوفر ديال الاب سيل ديالك ولا ديال الكروس سيل ديالك، وغادي تخدم بالكونفرجن كامبين. باغ كونطخ الا كنتي خدام بلا ميثود الاولى ديال انه عندك عارف بلي الكاستمر غادي يجي باش غادي يدخل باش يشري ان سول برودوي، خدم بايزي اوردر ودير ديك الساعات في الاوبجيكتيف كامبين ديالك دير الترافيك وصيفط الترافيك ديريكتومون للبرودكت بيج او لا الويب سايت ديالك دون مانيير جينيرال. اوكي.